ممكن اللي بيحبك النهارده يسيبك بكره ويكرهك بكره ويروح لحد تاني. ويا ما حصلت. العلاقات الحاجة الوحيدة في الدنيا اللي ربنا ما حطش فيها ضمان. القلوب بتتقلب وبتتحول والناس بتتغير وبتتشرس. ليه بقول لك كده؟ عشان ما تتعلقش يا ابن آدم، عشان ما تتعلقش بحد، عشان لو سابك في أي لحظة، سفر، موت، أي حاجة من وسائل الفراق، انت ما تنهارش، انت ما تتذلش وما تتعبش. ايه الضمانة من الشخص ان هو يبقى معاك؟ هتقول لي حبنا. هقول لك الحب ده اول حاجه بتطير. الحب ده سبرته. والناس بتضحي بالحب ده على فكره بمنتهى السهوله، لان مش ده اللي بيتبني عليه العلاقات. العلاقات بتتبني على اسس، وبرضه ممكن واحد من الاشخاص دي يهدم الاسس دي عادي جدا. عادي جدا. ممكن مراتك اللي انت بتحبها وبتموت فيها بكره الصبح تقول لك طلقني، مش عايز اكمل معاك. ها، هتعرف تعمل انت ايه بقى ساعتها؟ ودماغها قفلت على الطلاق مثلا، هتعرف انك تخليها تتغير رايها؟ انتش هتعرف. جوزك اللي انت بتحبيه وبتموتي فيه لو طلقك بكره الصبح وراح لواحده تانية هتقدري تمنعيه؟ يبقى طبعا الكلام ده انا بقوله مش بشكك في العلاقات، ولكن عشان تفوق، عشان تفوق انك ما تتعلقيش بزوجك او ما تتعلقيش بعيالك، او انت ما تتعلقش بزوجتك التعلق الجنوني اللي الواحد بيشوفه ده.